يعطيكم الف عافيه. اليوم سياره فورد فيوجن 2010 لل 2012. طبعا انا بدي احكي عن هذا الموديل من 2010 لل 2012 لانه هذا الموديل دائما بصير فيه مشاكل على موضوع البطاريه، نظام الجير، الشحن. طبعا هذا النظام الموجود في السيارة اللي بصير انه اوقات تصير فيه مشاكل. طبعا هاي السيارة صار فيها مشكلة في بطاريتها، هون عن طريق البرمجة ان شاء الله باذن الله نرجع نشغله. السيارة راح عزمها. الشغل الثاني تشغيل، يعني القومة ضعيفة. والشغلة الثالثة ظهور علامة الشق. طبعا احنا هاي بعد التصليح، يعني المفروض انا برجيتكم اياها قبل التصليح كيف بتعمل، بس هي الاشاره اللي بتعطيها سي مانوال فقط لا غير. هاي طبعا لاحظ البطاريه انه ايش بتفلل في عمليه الشحن. احنا حاطينها على نظام برنامج اللي مختص في عمليه الشحن. طبعا احنا بنعملها ايش بسموه بالانس. البالانس بقعد مدته ساعه، بعمل state of charge بحيث انه تصير all cells have approximately state of charge. فاللي بصير عنده مشاكل في نظام فورد فيوجن 2010، مشاكل في البطارية، ضعف عزم. الشغل الثاني السيارة بتشغل بنزين اكثر من نظام الهايبريد. احنا بنقدر ان شاء الله باذن الله نصلح له اياها، نسوي له السيستم تبعها. الله يعطيكم الف عافية.